هن وابونا العدد صار اتهمون انه سرقوا لي مصرياتي والعدة والسيارات. طيب يعني انت لمين مخلد؟ انت لا امتى مخلد يعني؟ شو يخرب بيته الانسان، شو الانسان هذا؟ الله يهديك. لكن الاولاد صار عندهم شباب كبير بده يجوزوا اولادهم وبناتهم، عم تعطيهم مصروف بس على اسمه الدخان والارجيله. ماهر سلم على خير محمد خير ابن بتوت اللي كنتوا عند انت وياه قدام علي. ابو الخير إيه، علي ابن ابو شهاب. ابن ابو شهاب. ابن ابو شهاب. حاتم حاتم حاتم. ما بس بدي احكي لك، احكي احكي. عم سجل له، عم سجل له، لك عم سجل له، لك عم سجل لك منيا. لك سلم عليه، له خير. شلونك خير؟ الله يرحم جدك، والله جدك وينك قاعد ابو التوت، ابو التوت. والله لا حدا يرد له. يلا سلم سلم، الله يسلمك. عاد الشهرين.